نهضروا في موضوع اللي عمرو يتنسالي، اللي عمرو يتنسالي وما نسامحكش عليه غدا امام الله، هو تخرجي تاهمي بنتك وراجلك بالخيانه. تاهمي بنتك وراجلك كيخونوك، ماشي خيانة ديال الهضرة ولا كنهضروا فيك ولا لا، خيانة جنسية نيشان. ما حشمتيش؟ واش ما حشمتيش؟ دابا دخلت عليك بالله، انا بغيت نفهم، نجي نتقابل انا وياك، انت امي وانا بنتك، نتقابل انا وياك، ما حشمتيش؟ زعما سمعت داكشي راه ماشي عاد دابا، داكشي شحال هادي وما قدرتش نهضر، ما قدرتش، ماشي حيت خايفة ولا لا، احترمتك، ولكن انت ما احترمتينيش. احترمت مشاعرك، فيا ما يهضر وفيا ما يدير بزاف د الحوايج، ما قدرتش نهضر داك الساعه، ولكن دابا غادي نهضر. هذاك با وبينو وبينو علاقة ديال اي بنت وباها، الحمد لله كيحترمني احترام، وكنحترم واحد الاحترام اللي ما نبغيش شي واحد يهضر فيه. وعلاش انا ماشي مسخوط با؟ حيت با كيعاملني مزيان، حيت با من نهار حليت عويناتي هو معايا وفي جنبي ولقيته فوق الشده. با الله يخليه ليا. با الموضوع ديال الخيانة بيني وبين بابا محال واش نسامحك عليه، واخا ترجع المياه لمجاريها، واخا ما عرفت شنو وقع، ما نسامحكش عليه. داكشي اللي درتي في با باز ليه، كيفاش دار سامحك على داكشي كامل ودابا كيشارك معاك الطعام وكيشارك معاك اي حاجه، باز ليه. انا بلاصتو ما نقدرش. با كيبكي حداها وما كترحموش، وملي كتشوفني كنحن عليه تما هي استنتجت الخيانه. علاش؟ حيت انا كنحن على بابا وانا كنوقف مع بابا، صافي هي مشى بالها بنادم عقلو موسخ. علاش؟ حيت كتحني معاه وكتحني عليه وكتوقفي معاه، صافي راكي كديروا شي حوايج. هذاك با غنبقى واقفة معاه لاخر نهار في حياتي، ماديا ومعنويا.